بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رحيم يا كريم نسألك بحق سكينة أهل البيت وبصبرها وفضلها وحبها لآل محمد صلى الله عليه وآله أن تنير قلوبنا وأفئدتنا بالإيمان والهدى والتقوى والصبر والشكر والرضا والعمل بالخير والإحسان، وارزقنا حفظ الدين والطاعة والإخلاص والاعتصام بسنة أهل البيت والأئمة، واجمعنا بحب سكينة وصبرها وتقواها وأفعالها وأقوالها، وأن تجعلها قدوة لنا في كل أمر وحال، واجمعنا على طلب العلم والفهم والحكمة والإحسان والبر والتقوى والرضا والطمانينة والسكينة، واغمرنا بالنور والهدى والحفظ والأمن والأمان، واجمعنا بحب أهل البيت والأئمة وفضائلهم وشفاعتهم، واجمعنا على صبر المصائب والثقة بالله والتسليم لقضائه والاعتصام بسنته وحبها وأهل بيتها، واجمعنا على طلب الرضا والطمانينة والسكينة وحسن العمل والإحسان والاعتصام بالحق وسنة أهل البيت والأئمة، واجمعنا على الفهم والحكمة والطاعة والإخلاص والرضا والصدق والبر والعلم والإحسان والاعتصام بسبل الهدى والإرشاد، واجمعنا بحب سكينة وأفعالها وأقوالها وفضائلها وحسن نياتها وحبها لآل محمد صلى الله عليه وآله، واجمعنا على نور القلوب والهدى والسكينة والأمن والأمان، واجمعنا على طلب العلم وتعلمه وتدريسه ونقله وفهمه، واجمعنا على صبر الأمر والثقة بالله والإخلاص والرضا والطاعة والإحسان والبر والاعتصام بسنة أهل البيت والأئمة ونورهم وشفاعتهم، واجمعنا على طهر القلوب وسكينة النفوس والإيمان والطاعة والرضا والإخلاص والصدق والعلم والحكمة والاعتصام بالله واتباع السنن وأهل البيت والأئمة، واجمعنا على صبرها وفضلها وحبها، واجمعنا على طلب الهدى والإيمان
والإحسان والبر والعلم والحكمة والصدق والإخلاص والرضا والطاعة ونور القلوب والسكينة والأمن والأمان وحسن العمل والإحسان والنيات الصالحة والاعتصام بالله وحب أهل البيت والأئمة واجمعنا على طلب الحق والفهم والإرشاد والإيمان والاعتصام بسنتها والأئمة واجمعنا على صبر الأحزان والمحن والثقة بالله والإحسان والرضا والإخلاص والبر والعلم والحكمة والطمأنينة والسكينة والأمن والأمان واجمعنا على حبها وصبرها وحسن نياتها وتقوى قلوبنا ونور عقولنا واجمعنا بشفاعتها وفضلها ونورها وحكمتهما في كل أمر وحال واجمعنا على طلب العلم وتعلمه وتدريسه ونقله واجمعنا على صبر الأمر والثقة بالله والإخلاص والرضا والطاعة والإحسان والبر ونور القلوب والسكينة والأمن والأمان وحسن العمل والإخلاص والنيات الصالحة والاعتصام القلوب بسنتها والأئمة الأطهار. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رحيم يا كريم نسألك بحق سكينة أهل البيت وبصبرها وفضلها وحبها لآل محمد صلى الله عليه وآله أن تنير قلوبنا وأفئدتنا بالإيمان والهدى والتقوى والصبر والشكر والرضا والعمل بالخير والإحسان وارزقنا حفظ الدين والطاعة والإخلاص والاعتصام بسنة أهل البيت والأئمة واجمعنا بحب سكينة وصبرها وتقواها وأفعالها وأقوالها وأن تجعلها قدوة لنا في كل أمر وحال واجمعنا على طلب العلم والفهم والحكمة والإحسان والبر والتقوى والرضا والطمأنينة والسكينة وأمرنا بالنور والهدى والحفظ والأمن والأمان واجمعنا بحب أهل البيت والأئمة وفضائلهم وشفاعتهم واجمعنا على صبر المصائب والثقة بالله والتسليم لقضائه والاعتصام بسنته وحبها وأهل بيتها واجمعنا على طلب الرضا والطمأنينة والسكينة وحسن العمل والإحسان والاعتصام
بالحق وسنة أهل البيت والأئمة، واجمعنا على الفهم والحكمة والطاعة والإخلاص والرضا والصدق والبر والعلم والإحسان والاعتصام بسبل الهدى والإرشاد، واجمعنا بحب سكينة وأفعالها وأقوالها وفضائلها وحسن نياتها وحبها لآل محمد صلى الله عليه وآله، واجمعنا على نور القلوب والهدى والسكينة والأمن والأمان، واجمعنا على طلب العلم وتعلمه وتدريسه ونقله وفهمه، واجمعنا على صبر الأمر والثقة بالله والإخلاص والرضا والطاعة والإحسان والبر والاعتصام بسنة أهل البيت والأئمة ونورهم وشفاعتهم، واجمعنا على طهر القلوب وسكينة النفوس والإيمان والطاعة والرضا والإخلاص والصدق والعلم والحكمة والاعتصام بالله واتباع السنن وأهل البيت والأئمة، واجمعنا على صبرها وفضلها وحبها، واجمعنا على طلب الهدى والإيمان والإحسان والبر والعلم والحكمة والصدق والإخلاص والرضا والطاعة ونور القلوب والسكينة والأمن والأمان وحسن العمل والإحسان والنيات الصالحة والاعتصام بالله وحب أهل البيت والأئمة، واجمعنا على طلب الحق والفهم والإرشاد والإيمان والاعتصام بسنتها والأئمة، واجمعنا على صبر الأحزان والمحن والثقة بالله والإحسان والرضا والإخلاص والبر والعلم والحكمة والطمأنينة والسكينة والأمن والأمان، واجمعنا على حبها وصبرها وحسن نياتها وتقوى قلوبنا ونور عقولنا، واجمعنا بشفاعتها وفضلها ونورها وحكمتهما في كل أمر وحال، واجمعنا على طلب العلم وتعلمه وتدريسه ونقله، واجمعنا على صبر الأمر والثقة بالله والإخلاص والرضا والطاعة والإحسان والبر ونور القلوب والسكينة والأمن والأمان وحسن العمل والإخلاص والنيات الصالحة والاعتصام القلوب بسنتها والأئمة الأطهار. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رحيم يا كريم نسألك بحق سكينة
أهل البيت وبصبرها وفضلها وحبها لآل محمد صلى الله عليه وآله أن تنير قلوبنا وأفئدتنا بالإيمان والهدى والتقوى والصبر والشكر والرضا والعمل بالخير والإحسان، وارزقنا حفظ الدين والطاعة والإخلاص والاعتصام بسنة أهل البيت والأئمة، واجمعنا بحب سكينة وصبرها وتقواها وأفعالها وأقوالها، وأن تجعلها قدوة لنا في كل أمر وحال، واجمعنا على طلب العلم والفهم والحكمة والإحسان والبر والتقوى والرضا والطمانينة والسكينة، وأمرنا بالنور والهدى والحفظ والأمن والأمان، واجمعنا بحب أهل البيت والأئمة وفضائلهم وشفاعتهم، واجمعنا على صبر المصائب والثقة بالله والتسليم لقضائه والاعتصام بسنته وحبها وأهل بيتها، واجمعنا على طلب الرضا والطمانينة والسكينة وحسن العمل والإحسان والاعتصام بالحق وسنة أهل البيت والأئمة، واجمعنا على الفهم والحكمة والطاعة والإخلاص والرضا والصدق والبر والعلم والإحسان والاعتصام بسبل الهدى والإرشاد، واجمعنا بحب سكينة وأفعالها وأقوالها وفضائلها وحسن نياتها وحبها لآل محمد صلى الله عليه وآله، واجمعنا على نور القلوب والهدى والسكينة والأمن والأمان، واجمعنا على طلب العلم وتعلمه وتدريسه ونقله وفهمه، واجمعنا على صبر الأمر والثقة بالله والإخلاص والرضا والطاعة والإحسان والبر والاعتصام بسنة أهل البيت والأئمة ونورهم وشفاعتهم، واجمعنا على طهر القلوب وسكينة النفوس والإيمان والطاعة والرضا والإخلاص والصدق والعلم والحكمة والاعتصام بالله واتباع السنن وأهل البيت والأئمة، واجمعنا على صبرها وفضلها وحبها، واجمعنا على طلب الهدى والإيمان والإحسان والبر والعلم والحكمة والصدق والإخلاص والرضا والطاعة
ونور القلوب والسكينة والأمن والأمان وحسن العمل والإحسان والنيات الصالحة والاعتصام بالله وحب أهل البيت والأئمة واجمعنا على طلب الحق والفهم والإرشاد والإيمان والاعتصام بسنتها والأئمة واجمعنا على صبر الأحزان والمحن والثقة بالله والإحسان والرضا والإخلاص والبر والعلم والحكمة والطمأنينة والسكينة والأمن والأمان واجمعنا على حبها وصبرها وحسن نياتها وتقوى قلوبنا ونور عقولنا واجمعنا بشفاعتها وفضلها ونورها وحكمتهما في كل أمر وحال واجمعنا على طلب العلم وتعلمه وتدريسه ونقله واجمعنا على صبر الأمر والثقة بالله والإخلاص والرضا والطاعة والإحسان والبر ونور القلوب والسكينة والأمن والأمان وحسن العمل والإخلاص والنيات الصالحة والاعتصام القلوب بسنتها والأئمة الأطهار